ابو ناي رفعت الصافي شو يقول؟ على سنة رسول الله ردت خلي، وطردوني بوقتها وادم تصلي. ابوها يقول مو من ثوبنا ونمطي، تنصحوه ياخذ المشاية ويولي. وعمها يقول مو بس ما قعد وياه، لا هذا بحلم ما قعده ويظلي. ومن قد ما صبرت على الحكي اللي ينقال، المفروض الواحد ساعتها ينزل لي. وامي تقرص بخاصرتي وتقلي، وكب هاي البهذله تال العمر شلي. وقلها الخاطر تحملي، ايه تحملي، وترد تقول ولك هاي المذلة مو للبحلي. وبتهم واقفة تصرخ بظهر الباب، لو ميت ولا هالموقف احسن لي. من يطبب رقبتي بفتحه الحلقات، اي ما يبرد بحبل المشنقه غلي. مفكر بالذهب اكثر من الصياغ، قد ما قلت يا ابو الفضل سهل لي. قمت وش قد مشاعر بقن على الطبلات، لا والله بقيت ببيتهم كلي. قمت ودموع حجر بيا من مكفاي، ومشلول النفس بالقوة يوصل لي. مو بس بالجلد ثاري الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي. اللابسهن قبل لا اروح من رديت، قام ما يكفل لي. الساعة ومحبسي طاحن طبيعي هواي، بس المو طبيعي عيوني من رديت قامن ما يصير لي.